4 تاع الصباح، البرد يقطع وراني نونطريني ثم. شايفين Life Time Style؟ ها ترينيت بها، ترينيت البارح فيها، فهمتوني؟ voilà، انا نمشو واحد البرد والله غا خنونتك تقلص، يا ويلي يا ويلي. رحت كل اماكن اسكندناف كل، صح البرد تاع اوهايو. اخ اخ، 4 تاع الصباح والله قد تحسوا يا الحياة تاع انسان محترف سهلة، ياك؟ انت تقول يا ميرا طيبي لي، يا ميرا اقسلي لي، يا ميرا اروح الى هنا عطيني télécommande. هي قبحتاه يعيط مرته يوسف انا اروحي طيبي طيبي العراوي. ها فهمتوا شنو ندير في الغربة وحدانية وطلع البطولة ونحرث وحدي، تحسبوني لقيتها سهلة ياك؟ تقلوا لسانكم. هاني نوجد، ها الحوت نوجد فيه، هاني داي في الكوشة، هاي الهبرة يا مكازا 2000، الله يرحمني جابوك. هنا راني نخرج فيهم بكر وبنتها، فهمت؟ فهمتني ولا لا؟ الله كثر خيرك، لا غادي دعوة الخير في فراشك وقطاك. نقعد في امريكان هنا نحس كي نخرجهم نحس، بصح عندك والله والو. تهلا في روحك. كملناه طياب هذا وين كملت، OK؟ ها هذه les repas تاعي zéro carb، ما كان حتى carb، فهمتوني؟ zéro carb، d'accord. نضرب في الحوت ديالنا سكالوب هنا، سكالوب معمر خشين ومدوب يخلع، ماشي كيما تاع magasin 2000 للاسف. للاسف باين magasin 2000 نقمض عينيا وروحي دايما نفع، فهمتوني ولا لا؟ المهم ها هم تبعوني. اول تدريب في امريكا في اوهايو تكون حصة تدريبية تاع ظهر وكذلك الكتف. يلا هنا شوفوا الخبط، شوفوا الخبط، وتحية يا ماموتو. OK. السلام عليكم اخوتي. نعم راكم تشوفوا كل مرة نغيروا تمارينات وكل مرة نمشوا les salles، والحمد لله كفى خير. ولاد البلاد، ولاد البلاد، بن بلده، بن سيدي خالد، ولاد جلال، فهمتوني ولا لا؟ قلت لكم هنا في اوهايو شغل راني في بلادي، شغل راني في سيدي خالد deuxième وفي ولاد جلال deuxième. نعم شعبي بقوة، والمحبين تاع نافا بمعنى كلمة بقوة، ماشي كيما قبل في لاس فيغاس اللي كان بعض الناس كان يشوفوا فيا بالعالم الجزائر لاعبين مش شايفيني ويروحوا يصوروا مع الامريكاني. لكن هنا يا جدك، يا جدك هنا ما كاش اللعب. صحابي بمعنى كلمة صح، يوقفوا معاك واللي يخصك راهم هنا. هذوم ce sont كاع، هذوم كاملين deuxième داحو جمال بكل صراحة. راه باذن الله داخلين بقوة والمعنوية طالعه ياسر. علاه؟ لان ما تحسش روحك وحدك، عندك الشعب وراك اللي راهم معاك ويوقفوا معاك. لو كان يشوفوا حاجة حقره ولا حاجة راح يوقفوا بمعنى كلمة. وقت عرفنا حنا دمنا سخون. نعم صورني سي فؤاد بالعماره، استاذ موسيقى، يا حسن الله يذكره بالخير، كان يقري فيا وليدو وحدايدي، وثاني يضرب السانتين نطير الغبار. يصور فيا مسكين ودرب معايا وعاجبو الحال وكل شيء. وسقسي جماعة البلاد، قولوا لهم جماعة امريكان، جماعة اللي كانوا حاطين رواحهم اللي وايد ثم لايطات، شغل حاطين رواحهم امريكانيين، حاطين رواحهم خشان وكلش. انا كنت لابد لهم، لابس لهم تريكو خشين وخليت نسخن مليح ونحي، حبسنا لهم ريسانهم، قلت لهم جاي لبلادكم وثم نوري لكم الزنباع وين يتباع. اللي ما عنده شهاد كذب سقسوا جماعة ما يقول لكم. وشافوا برا يوسف الحمد لله، اعوذ بالله مكمتنا، الحمد لله يوسف قوة يا جدك. يا محينك ناس عادي جدا، كي شافوا توعنا قال لك برد القلب. هذه اللي نحوس نفهم، علاش حنا نقولوا اللجنة الجزائرية علاما ما نكونوش يد في اليد، وكون راني دايرين مشاريع لهنا، كون رانا نطيروا مع الطيران. علاش جماعة ما شاء الله كيما مغاربة ولا جماعة المشرق مسيطرين وكل دايرين تجارة وكل هزوا بعضهم وكل شيء، وتو عندنا للاسف الجزائريين تلقى مازال يخدم في warehouse، واحد يخدم في l'usine. يلا تحركوا، تخدموا مع بعضكم، قلبوا رب واحد يدز الاخر وسيطروا كيما الناس راهي تسيطر. هذه اللي ما فهمتهاش هنا. الحمد لله حنا راك تشوفوا حنا رانا في الرياضة، وحنا ماذا بينا شبيبة كاملين ننفعوها ونعاونوها ونوروا لهم ونكوتشوهم والدنيا كل، فهمتوني ولا لا؟ تروحوا للبرانيه، براني والله ما على بالو بك ولا سامع بك ولا هذا اللغة نتاعك، فهمت؟ تحولوا واسم بن بلادكم اللي راه الحمد لله، الحمد لله اسمنا درناه ومعروفين عالميا. كان بعض الناس تلقاه باخل، ربي يهدي ما خلق. المهم حنا نقول لكم غير الحوايج هذه parce que رانا نشوفوا فيها والخبرة هي تهدر، فهمتوني ولا لا؟ مادام راكم ثم في اوهايو ورا سما communauté كبيرة، فهمتوني، تاع المسلمين كل شيء، normal لازم تحطوا فيها ليد يا جدكم، فهمتوني ولا لا؟ الاتحاد قال لك l'union fait la force، هذه هي، فهمتوني؟ تحوسوا اتحاد تحدوا وتشوفوا كيفاش تزعزعوا الامور يا جدكم. هيا انا Thousand years later. تحياتي، جمعة مقبولة إن شاء الله، أتقبل منا ومنكم. رانا في جامع النور في أوهايو، واحد غاشي ما شاء الله. هاكا تشوفوا راني جيت مع الساعد، جيت مع الساعد وفؤاد، جابوني هنا، وصراحة ما شاء الله واحد الغاشي والله même البلايص ما كانش. لا غالب كنت حاب نصور الداخل لكن للأسف راك تعرف والله هنا بالعسة بالشرطة هما اللي يعسوا لك وكل شيء. لا ما شاء الله، شوفوا غير parking، شوفوا ما شاء الله راكم تشوفوا ما شاء الله ما شاء الله. لا كاين الواد لهي. المهم خاوتي voilà، المهم اي دولة وين نمشي لها جمعه. هذا وين خرجنا من الجامع، صلينا جمعه في جامع النور اوهايو. الناس خرجت هنا ما يديروا اسمه ساندويشات تاع 50 دورو 40 دورو ياك. ايه راني مع سي سعد. السلام عليكم. بالخلفه فهمت، ماكش كراك في جنان خيلك، كراك تروح تسقي انت حاجة قال لك بويك بعث الجمعة وروح يسقي. المهم اخوتي voilà كما قلنا لكم وين نروحوا اي بلاد نمشوا لها جمعه ما تختناش جوامع، فهمتوا؟ مهما يكن تروح الغربة، رياضي محترف، رئيس، اسمع اخرتها موت. الجامع هو الصح، هي المدرسة بمعنى كلمة، الصلاة هي الصح. ايوا لا مال لا بانون لا يديك لا يجيبك، كاين جامع. شوفوا ما ها كان معمره لا غالب. هيا الله تقبل منا ومنكم ان شاء الله، وتروح لجنان يلا، هذوك هو وقت القاح.